صباح النور خوتي الزوينين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي صبحتوا؟ كلشي مزيان؟ بصراحة هاد الصباح درت واحد السكانير، ها هو باقا دابا ما فطرت باش نشرب الدواء. سمعت شي اخبار لي صعيبة بزاف، ولكن ما نقدر نقول لكم، يا ربي تسمح لي. ما بالاخص برجليا اللي كيقولوا لي على شي حاجة كتجيني البكيه، حيت ما باش تفقدي رجلك شي حاجة اللي صعيبة. باش كيجيني حرق السرطان كنمشي على رجلي للسبيطار، اما باش دابا يجيك حرق السرطان وما تلقاي باش تمشي كتجي شوية قاصحة، ماشي شوية بزاف. الحمد لله على كل حال، ربي عطاني واحد الصبر، هادشي اللي عطا الله ما عندنا ما نديرو. الخبر شوية قاصح عليا وعليكم، الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. دابا عاد تزيد ماما تعذب معايا من المزيان، يسمح ليا منها، ما قدرتش حتى نبدل، كل مكرب كل طرطق لي واحد العرق. حيدت دابا بيجامتي كلها دمايات. كلها دمايات، وداك العرق بقى اكثر من 3 ايام. هذا بيجامتي كلها بقايا ديال الدم. هذه بيجامه جديدة اللي جابت لي ماما مسكينه، بقى فيا الحال منين طبعت لي بالدم ونحيدها، حتى مسكينه جابتها ليا بالعشق وبغات تشوفني لابساها. والحمد لله على كل حال. زائد تليفوني فقصني حتى هو، جات لي l'affiche كاملة نوري لكم كي ولات. المشكلة ناعسه في السبيطار، هاي تبان هنا. المهم هاي كل الدقدقات تي زادتني فقصة على فقصة. وفي ال week-end كون زعما الناس كيخرجوا وانا زعما ما على باليش، راه خصني نقول ان هادوك ديال الصباح، بس زعما غير في السبت واحد ندوزو في دارنا مرتاحة، حيت السبيطار ما كاين لا راحة لا والو. قال لك كنت الاولى على دوك اللي في الصباح، انا ما عارفاش. قال لك صافي دابا ما غادي يدوزو حتى الاثنين، donc في ال week-end بقيت هنايا وما دايرة لا سيروم لا حتى شي حاجة، دايرة والو. مازال الدار شوية كتنفسي، النفسية ديالي مدمرة وزادت تدمرت. ملي سمعت الخبر هو انني الورثة، داك العظم اللي عندنا في الورك طرف منه دخل في الورث. استغفر الله العظيم، يا ربي تسمح لي، ماشي ما قدرتش نتقبلها، جاتني من جهتي بزاف بزاف الصراحة. ما كنتش كنسمع عليه اخبار والو، كانت ماما يعني مكلفة وانا غير مغيبه. حتى باش نخرجها ما بقيتش قادرة. دعوا معايا في ال commentaire ربي يدير شي معجزه. داك العظم ديال الورك تخشى ليا الطرف من الفوقاني في الورثة. دابا غيحيدوا ليا داك الطرف، غادي يطرطقوه ويحيدوه العملية. انا وغادي يدير لك ورد اصطناعي، donc يعني بحال الحديدات كتبقى بهم حياتك كاملة. يعني داك الورد ديالي غيتحيد طبيعي، العظم اللي كان في غيتحيد وغادي ندير بلاصتو ورك اصطناعي حتى هو ديال الحديد كتمونطا هكذا. يعني غادي يديروا ليا، حبست الفيديو حتى جاتني واحد الهستيريا ديال البكا، قدرت نبين لكم. وانا ديما اقسم بالله الا كنبغي ندير معكم فيديوهات كنبغي، حيت كاينين امهات كيتفرجوا فيا وكاينين ناس هما مرض نفس المرض كيتفرجوا فيا، ومكنبغيش نقول لهم بحال هادشي هذا باش نزيد انني نحطمهم، لا كنبغي انا يعني نقويهم ونقول لهم يعني مكنتش عارفه حتى كنبغي زعما اني نحببهم في المرض ديال السرطان، ولكن ما قدرتش، vraiment ما قدرتش، حيت لان صعيب بزاف يتحيد ليا الورك ديالي انا اللي عطاني سيدي ربي، ويديروا لي ورك اصطناعي ديال الحديد وباش غنبقى بحياتي كلها مدى الحياة. كنتمنى نلقى في les commentaires دعواتكم معايا، حيت بصح محتاجه ليهم. دابا ما محتاجش اني نطلع القناة، محتاجه ال partage باش الناس تشوف الفيديو وتدعي معايا في هاد الايام المباركة عند الله. اصلا نفسيتي déjà كانت محطمه ودابا زادت اكثر، اقسم بالله. نعست انا نهار الثلاث واليوم الجمعة، مني ناس وانا قاطعه الماكلة، ماشي انا اللي قاطعه، هي حابسه. انتم عطاتني الفطور ديالي ها هو، جابت لي عاوتاني ناكل الحلوة، الصباره، الخبز والفرماج والقهوة ديال الصباح ما كليتهمش، اي حسيت بالسخفه، غادي التمرة والماء صافي ما قدرتش كاع ناكل. حيت داك الخبر vraiment انا في الاول يعني جاتني الخلعة ملي سمعت حديد وهذا، وكملي سمعت انه تحيد لك الورك ويدار لك ورك واحد اخر اللي ماشي ديالك، وماشي غير واحد الفترة عندك بحال الحديد، راه ديري الحديد وغتحيدي واحد الفترة اللي غتبقاي في حياتك كلها. يعني من 2017 وانا كنتعذب سرطان حتى 2024، ومن 2024 تيديمو الامانة امانتو عادي يمكن ليا يعني كدفني بيه، عارف ما تكلفت. وكنتمنى نقرا commentaire دعاويكم معايا، وسمحوا لي الا شنو كندخل نخرج في الهضرة، باقي لدابا مصدومة اكثر من الاول، حيت بقيت كنسول عليه وكنفكر بزاف. ما لا اله الا محمد رسول.